السلام عليكم ورحمة الله. الفيديو السابق كان لدينا مراجعة تفصيلية لهاتف ريدمي K16 ألترا، وقلنا عن هذا الهاتف أنه قاتل فلاج شيب حقيقي، ولكن شركة ريلمي ما سكتت نهائيا وأرسلت هاتف ريلمي GT5 الذي يعتبر المنافس الأقوى لهاتف ريدمي K16 ألترا، وأيضا يتفوق عليه في بعض النقاط. طبعا هذه المراجعة لن تكون مراجعة تفصيلية فقط لهاتف ريلمي GT5، ولكن سيكون هناك مقارنة بينه وبين هاتف ريدمي K16 ألترا من جهة ثانية. هذه المقارنة ستكون متوحشة بين شركة ريلمي وشركة شاومي، لذلك أتمنى منك بالبداية إذا كنت غير مشترك بالقناة أنك تشترك معي بالقناة وتفعل الجرس. أنا معكم علي سهيل، بسم الله نبدأ. طبعا وكما العادة نبدأ بفتح الصندوق الذي يبدو وكما العادة بنفس تصميم الصناديق السابقة من هواتف ريلمي. هنا شعار ريلمي، وهنا يوجد كتابة ريلمي باللغة الصينية. طبعا هذه نسخة صينية من هذا الهاتف مع 240 واط قدرة الشاحن. هنا بعض المعلومات عن حجم الرام وذاكرة التخزين. خلينا نفتح العلبة حيث يوجد الكتيبات والهاتف. يوجد داخل علبة الكتيبات الغلاف البلاستيكي ودبوس سيم كارد وهذه بعض الأوراق، وهنا يوجد كابل الشحن من نوع تايب سي، ولكن للأسف يأتي من نوع تايب سي 2.0 من كلا الجانبين مع الشاحن الضخم بقوة 240 واط سوبر فوك. راح نختبر قدرة الشحن لاحقا إن شاء الله. خلينا نرجع للهاتف وننظر إلى التصميم، حيث يوجد لدينا هذا اللون الجميل للهاتف الذي يشبه الفضة. ظهر الهاتف يلمع بشكل كبير، حيث يوجد لدينا هذه المنطقة السوداء الضخمة التي تضم بداخلها الكاميرات التي تأتي على شكل حلقتين كبيرتين. وإطار الهاتف يأتي من الألمنيوم، حيث يحتوي على زر الطاقة وأعلاهما أزرار رفع وخفض الصوت من الجانب الأيسر. أما من أعلى الهاتف فيوجد ميكروفون لعزل الضوضاء ومنفذ الأشعة تحت الحمراء ER ومكبر الصوت الثانوي. أما الجانب الأيمن فلا يوجد أي أزرار، وأسفل الهاتف يوجد مكبر الصوت الرئيسي ومدخل الشحن وميكروفون المكالمات ومدخل شريحتي السيم كارد من نوع نانو سيم، ولكن لا يوجد هنا ذاكرة تخزين داخلية. من يحتاج هذه الذاكرة حيث يوجد لدينا 1 تيرا بايت ذاكرة تخزين داخلية. على ظهر الهاتف يوجد 3 كاميرات بالإضافة للفلاش، كما يوجد لدينا هنا رقاقة سناب دراجون 8 الجيل الثاني التي تظهر بشكل شفاف ويحيط بها ضوء LED. تصميم الهاتف يشبه تصميم هاتف ريلمي GT Neo 5، ولكن هنا ظهر الهاتف يأتي من الكروم اللامع. وأهم شيء في تصميم هاتف ريلمي GT 5 هو وجود أضواء LED هذا التي يمكن تخصيصها من قائمة منفصلة مخصصة لها عند ورود مكالمة مثلا، حيث يمكن أن يكون بهذا الشكل. كما يمكن تغيير اللون أيضا، كما يمكن تخصيصها عند ورود إشعارات أو عند تشغيل الموسيقى. كما يمكن تركها تعمل بشكل دائم، ولكن لا أنصح بهذا الشيء فهو يستهلك الكثير من طاقة البطارية. كما يمكن تشغيله عند شحن الهاتف. طبعا أتمنى أعرف رأيك في تصميم هاتف ريلمي GT5 أسفل بالتعليقات. يا ريت تكتب لي إذا عجبك هذا التصميم أو لا. أما الواجهة الأمامية فهي تحتوي على الشاشة من نوعية AMOLED بدقة 1.5K بحجم 6.74 بوصة مع معدل تحديث 144 هرتز، وتعمل بتقنية 10 بت، حيث يمكن أن تعرض 1 مليار لون، وتعمل بتقنية HDR10 بلس بمعدل سطوع يبلغ 1400 نتس. ولو قارنا بينها وبين شاشة ريدمي K60 ألترا، فشاشة ريدمي K60 ألترا تأتي أصغر قليلا بحجم 6.67 بوصة، ولكنها أعلى من ناحية السطوع، حيث يبلغ السطوع لديها 2600 نتس، وهي من نوعية OLED، بالإضافة إلى أنها تدعم دولبي فيجن، وأيضا تأتي بتقنية 12 بت 68 مليار لون مقابل 1 مليار لون في هاتف ريلمي GT5. ولكن بالرغم من ذلك فشاشة ريلمي GT5 أفضل في الواقع وأكثر سلاسة، فشاشة AMOLED تعطي ألوان أكثر واقعية من شاشات OLED في هذه الفئة السعرية. طبعا كلا الهاتفين يدعمان معدل تحديث 144 هرتز، ولكن للأسف لا يوجد فيهم خاصية LTPO، ولا يمكن تغيير معدل التحديث، حيث يمكن الاختيار فقط بين 60 أو 144 هرتز. ويحتوي كلا الهاتفين على وضع القراءة في الوضع المظلم، وجميع المميزات القياسية الأخرى متاحة في هذا الهاتف. كما توجد بصمة الأمان مدمجة في الشاشة. خلينا نجرب سرعة المستشعر والذي يبدو سريع في الاستجابة، كما هو الحال في هاتف ريدمي K60 ألترا. أما بالنسبة للأداء والمعالج فلا يمكننا القول إلا أن هذا الهاتف يقدم أداء غير معقول، حيث يحتوي على أحدث معالج من شركة كوالكوم وهو سناب دراجون 8 الجيل الثاني. خلينا نبدأ بالاختبارات، وسنبدأ باختبار بنشمارك أنتوتو.
وبما أنك وصلت لهذه النقطة من الفيديو، أتمنى منك إذا كنت غير مشترك بالقناة إنك تشترك معي بالقناة وتفعل الجرس، وأيضا ما تنسى تضغط لي زر الإعجاب لأنه هذا يفيد القناة كثيرا، وأيضا تتابع معي الشرح حتى النهاية. خلينا نكمل. حيث حطم هذا الوحش حتى الأرقام القياسية لهاتف ريد ماجيك S8 برو، حيث حصل على أكثر من 1,674,000 نقطة، بينما حصل أعلى هاتف وهو ريد ماجيك 8S برو على أكثر من 1,628,000 نقطة. طبعا حجم الرامات قد يفرق في هذه الناحية، بينما حصل هاتف ريدمي K16 ألترا على أكثر من 1,592,000 نقطة. طبعا للعلم فهاتف ريدمي K16 ألترا يعمل بمعالج دايمنسيتي 9200 بلس، وعند اختبار الهاتف على برنامج جيك بنش 5 فقد حصل على 1499 نقطة في اختبار النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة حصل على 4225 نقطة، بينما حصل هاتف ريدمي K60 ألترا على 1442 نقطة في اختبار النواة الواحدة، وعلى 3897 نقطة في اختبار الأنوية المتعددة، حيث نلاحظ تفوق هاتف ريدمي GT5 في كلا الاختبارين. ولكن كان هناك انخفاض كبير في اختبار الاختناق الحراري، حيث نرى أن متوسط قوة المعالج عند 73% مع انخفاضات حادة تقريبا. أما في اختبارات الألعاب فكما رأينا مع هاتف ريدمي K60 ألترا نلاحظ السلاسة العالية في الأداء، خاصة في لعبة جينشين إمباكت، وأيضا نتأكد أننا وضعنا الإعدادات على أعلى إعدادات، حيث نلاحظ أنه موضوع على أعلى إعداد. وبعد اللعب لمدة 15 دقيقة نلاحظ أن معدل الإطارات كان عند 54.5 FPS، بينما كان في هاتف ريدمي K16 ألترا عند 58.2 FPS. وأعتقد أن سبب ذلك هو وجود غرفة بخار أو غرفة تبريد ضخمة في هاتف ريدمي K16 ألترا، رغم أنه لم يكن ذلك الفرق الكبير في درجات الحرارة، فقد كانت عند أعلى درجاته في هاتف ريدمي GT5 عند 43.5 درجة مقابل 42.8 درجات في هاتف ريدمي K16 ألترا. أما في تجربة PUBG موبايل على هاتف ريدمي GT5 حيث يمكن ضبط الإعدادات على ألترا HD والفريم ريت على ألترا طبعا، وكما هاتف ريدمي K16 ألترا فالهاتف يدعم فقط 60 FPS. بصراحة أنا لست محترف في هذه اللعبة، ولكن بسبب الطلب الكبير على الاختبار قررت لعبها لبعض الوقت على هذه الإعدادات العالية، حيث كان معدل الإطارات في المتوسط عند 39.1 FPS، وكانت درجة الحرارة القصوى عند 40.5 درجة. أما بالنسبة للكاميرات فكلا الهاتفين يحتويان على كاميرا بدقة 50 ميجا بكسل، ولكن هناك اختلاف في نوعية المستشعر. ففي هاتف ريدمي GT5 يحتوي على مستشعر من شركة سوني وهو IMX 890، أما هاتف ريدمي K16 ألترا فهو يحتوي على مستشعر من شركة سوني أيضا، ولكن هذه المرة هو أقدم وهو IMX 800 والذي يعطي أداء أقل من هاتف ريدمي GT5. أما الكاميرا الثانية فهي نفسها 8 ميجا بكسل للزاوية العريضة، والكاميرا الثالثة أيضا 2 ميجا بكسل للماكرو، والكاميرا الأمامية تأتي بدقة 16 ميجا بكسل مقابل 20 ميجا بكسل في هاتف ريدمي K16 ألترا. كما يستطيع هاتف ريدمي GT5 تصوير فيديو بدقة 4K 60 إطار بالثانية، بينما هاتف ريدمي K16 ألترا فيستطيع تصوير فيديو بدقة 8K 24 إطار بالثانية. وراح أعرض لكم بعض الصور الملتقطة من كلا الهاتفين. أتمنى أعرف رأيكم أي الهاتفين أفضل أسفل بالتعليقات. أما من ناحية الصوت فكلا الهاتفين يحتويان على صوت ستيريو ومكبران للصوت، واحد بالأعلى وواحد بالأسفل، وهذا عين من الصوت الخارج من كلا الهاتفين، ولكن أعتقد أن الصوت الخارج من هاتف ريدمي K16 ألترا يبدو أوضح. أتمنى تعطيني رأيك في أسفل بالتعليقات. أما من ناحية البطارية ففي هاتف ريدمي K16 ألترا يحتوي على شاحن بقدرة 120 واط مع بطارية كبيرة بحجم 5000 ملي أمبير. يستطيع شحن الهاتف
في خلال 19 دقيقة فقط. أما هاتف ريلمي جي تي 5 فيحتوي على شاحن بقدرة 240 واط مع بطارية بحجم 4600 ملي أمبير، ويستطيع الشاحن شحن الهاتف في خلال 80 ثانية فقط حتى 20%. طبعا هناك أمر مهم، أن هذه النسخة مخصصة للصين فقط، وسعره حوالي 480 يورو، أي ما يعادل 511 دولار. بينما يوجد هناك نسخة ثانية من هذا الهاتف وهي ريلمي جي تي 5، ولكن هذه المرة بشاحن بقدرة 150 واط مع بطارية بحجم 5240 ملي أمبير، حيث يستطيع شحن الهاتف حتى 50% في خلال 7 دقائق. وسعر الهاتف يبدأ من 380 يورو، أي ما يعادل 405 دولار تقريبا، مقابل 350 دولار لهاتف ريدمي كي 16 ألترا. طبعا هذا هو السعر الأولي لأقل نسخة، حيث ترتفع تدريجيا حسب سعة التخزين المتاحة كما هو موضح هنا. أما نظام التشغيل فكما نعلم أن هاتف ريدمي كي 16 ألترا يأتي مع نظام أندرويد 13 وواجهة MIUI 14. أما هاتف ريلمي جي تي 5 فيأتي أيضا مع أندرويد 13 ولكن مع واجهة ريلمي UI 4.0. ولكن ما يؤخذ على شركة ريلمي هو تأخر وصول التحديثات على عكس شركة شاومي التي ترسل التحديثات بشكل أسرع. أما من ناحية المميزات الإضافية فهاتف ريلمي جي تي 5 يحتوي على واي فاي 7 مقابل واي فاي 6E في هاتف ريدمي كي 16 ألترا، وبلوتوث 5.3 مقابل بلوتوث 5.4 في هاتف ريدمي كي 16، ودعم شبكات الجيل الخامس في كلا الهاتفين، بالإضافة إلى خاصية NFC للدفع وIR للأشعة تحت الحمراء. ولكن ما يميز ريدمي كي 60 ألترا هو وجود معيارية مقاومة الماء والغبار IP68، بينما لا نجدها في هاتف ريلمي جي تي 5، وأيضا وجود مخرج USB الذي يحتوي على OTG، بينما هاتف ريلمي جي تي 5 فيحتوي على USB 2. حاولت أضع أهم النقاط الإيجابية والسلبية في كلا الهاتفين. طبعا أتمنى أعرف رأيك في التعليقات، أي الهاتفين ستختار، ريدمي كي 16 ألترا أم هاتف ريلمي جي تي 5؟ وأتمنى منك إذا كنت غير مشترك بالقناة إنك تشترك معي بالقناة وتفعل الجرس، وما تنسى تضغط لي زر الإعجاب. أتمنى أكون ضيف خفيف عليكم وما أكون ثقلت عليكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.